حبايبي قبل، شلونكم؟ شو صار؟ شو اخباركم؟ شو ماكو؟ اليوم فيديو مخربط. والله شكلي تعبان، تعرفون ليش؟ لان جاي نشيل حتى نفلش بيتنا. ما شايف بيتنا هسه شوفوا، هاي استقبال مالته. ادري بيه مخربط، ما ادري شنو، ما عليكم، جاي نشيل. هاي استقبال، هاي حوش. هاي الممر، الطب، الهول، وهاي استقبال هو نفسه بابين، منه ومنه. وهاي عن غرفتي بعدني ما شايل الغراض، شايل الغراض بس بعد غرفتي. هسه اشيل الغراض، هسه راح اشيلها كلها. هاي الهول مالتي، هاي الممر، هذا حوش، هاي الهوسة، الوساخة ما نريدها كلها ذبيناها هين، حتى من يجي بالحفارة شيل. هاي كان مطبخ، ما ادري، اي مطبخ مخزن. يا هذا اني شوكم ماكو، شو اخباركم؟ انتظروني، راح انزل لكم بالحفارة من يفلش البيت شلون راح نبني خطوة بخطوة وياي. هذول الجو وين طلع؟ هذول جو تنشيل اغراض، وين راح؟ هذا التصوير مخربط ومونتاج، ما عليكم، لان مستعجل مالي خلق امنتج. هذا البيت بيه بابين، هذا باب، هذا باب. هذا بيتنا، ما شايف بيتنا، راح نفلشه. هاي ستوتي ايش كاتب عليه؟ عرفتك بلا مباشر تندفع وتروح. مشغلين اغاني والله فاضحينه بالفرع. هاي وردة اقول لكم عليه، هاي الوردة من جبتها كانت ليهن تقريبا، ليهن هسه باوع حتى طلعت ورد، ورد تفلي، اريد اشيلها بس خاف تموت. ما مسوي حديقة هنا والله، الله ان شاء الله راح اسوي حديقة ورا هذا الحائط بالمستقبل. بالمستقبل شنو؟ من راح نبني. يلا لهين انتهى الفيديو، اتمنى يعجبكم، انتظروني بجزء ثاني. هذول الاثنين والله العظيم فضيحة، لا يشترون من المحل وما يشتروا لي، ليش؟ والله صورتكم لا جاي ياكلون والله. الله شو اخذت لي؟ يلا تمام، شو اخذت لي؟ القهوة بس كمان السادس. ادري ايش خايف مثل عبود. باع علاقتي، باع انا علاقتي، باع باع علاقتي. اكو واحد من قرايبنا كل ما صوره يقطي وجهه، وهذا همين نفس الحالة. تعالوا تعالوا يلا تنشيل غراض. انشرك اليوتيوب والقرآن، انشرك اليوتيوب. هذا بث اليوتيوب قبل. لا عليك الله لا. هذول اكثر اثنين يسختون. سوي نفسه خجول، الله الله ولا كاني فضيحة والله. هذا عود. هذا بيتنا راح نفلشو. هذا هاي اخر ايام راح نبغى بيه. هذا واحد نذل يريد ياخذ الحديد، شكو حديد بالبيت يريد ياخذه، يريد يشيل على الوايرات. إيه، بس ابوي ما قبل والله. ابوي ما قبل؟ صحيح ما اشوف الكونديشن، هذا الكونديشن مالتي. على الغرفة مالتي. هذا حيدر كاتب اسمه. لا لا قوم يلا، قوم شيل غراض، قوم. قوم يلا. هاي الصوبة شيلوها. هاي صحيح حديقة ثانية عندي هنا. هو عادتينا ابوي يزرعها هنا. بس هذا شو اسمه؟ شو اسمه هذا؟ هذا شو اسمه؟ نسيت اسمه. هذا بالحوش شو اسمه يا ولد؟ نعناع، ريحان، ريحان، هذا ريحان بري. اوف يابا، راد يطلع الباب. يلا يلا، تعال تعال، شيل دحي، شيل غراضك جوا الدرج. وافتح، افتح الباب. والله فلش، افلش القفل. غرفتي افلشها على راسك. افتح الباب، افتح الباب. يقول لك افتح الباب لك. هسه غرفتي ما يخليني اطب. هاي البنكة شيلوها، هاي تذكار، هاي صدامية، هاي قبل السقوط كانت موجودة. بس هاي البنكة اشتريناها جديدة. هاي التلفزيون بقى، هاي التلفزيون نشيله. الساعة جديدة، الساعة 1 عدل. شو تسوي؟ شو تسوي؟ لا بس روح شيل الغراض، روح بعدين نعطيك الصلاحية. اقطع لك الكهرباء وفلش بكيفك. اذا قال ابوك. اذن النفط، النفط هذا النفط شيله. النفط بالك الليمون الشيطان. لا هذين الغراض اللي على جوا الدرج شيلهن. هاي الرحلة. لا. بابا شو يسوي بغرفتي؟ هذه لو غراضي هنا خليك شو تسوي؟ ها؟ هذه لو غراضي هنا خليك شو تسوي؟ اليوم الثاني مع غرفتي باوع صار بي. طلع الباب والله. قوار عدل. بس بغت هاي البنك النفتاح. استقبال مصر وكل شيء ما ابغى منه. اشوفكم غرفتي. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. واو الهوس. واو واو الصيد بالبيت. وين صوري كان؟ هين صوري كلهم ماكو راحة. باي. لين ينتهي الفيديو، اتمنى يعجبكم. في امان الله.